شو بدي اكل اليوم؟ وعي جوعان. Good morning, good morning. طلع على بالي شيء جديد. ليش ما بنبلش ببيجل؟ نهار طويل ببلش هلا، رح يبلش ببيجل، رح يكفي عند اشخاص حبيتون، وهيدي ثالث مرة رح نزورهم، اسمهم كاترو. من بعدها رح نفرجيكم لاول مرة، وانا رح اروح لاول مرة على بونداي بيتش. كمان في حدا لبناني فاتح مطعم لذيذ هونيك، ورح نتعرف على ال beaches وعلى ال surfing and so on. نهار جديد بسيدني اللي بتعقد ببلش هلا. اليوم نهار السبت والاجواء حلوة كثير. My name is Billy. I'm the owner of Billy's Cafe over here, as you can see. Originally from Lebanon, Tripoli. I was born here. It was established in 2023, September. Woke up one morning, thought it would be a good idea to just open up a cafe and do something different. There's not a lot of places that do bagels around here, around Western Sydney. So came with the concept of the bagels. Don't have to travel to New York, don't have to go overseas. We've got it here down in Belmore. We've got a mixture from the Arabian bagels to the Aussie bagels to vegetarian bagels to the meat lovers. We've got it all here at Billy's Cafe. They range from the za'atar bagel to the everything bagel, the sesame seed, the plain and the blueberry. So they range from bastarma to salmon to turkey. السيد the way I like it. Soft, nice texture. فيكم تحطوا عليها نوتيلا، bueno, lots of fruits. A super healthy start. Hi guys, I'm Jo. I'm the barista at Billy's Cafe. We're serving Toby's Estate coffee, and I just want to show you the Freddo Espresso that we do. It's a coffee that it came straight from Greece. Come, have a sip, and let me make you feel like home. It's a good bagel. فيه chewiness اللي بفتش عليها، فيه هالخبزه اللي بتعلق شوي من فوق مغطيه بكل المكونات، يمكن sesame, poppy seeds and so on. فيكم تنقوا salmon, حلوم, eggs, بسطرمه, anything you need. Salmon and eggs. اخر شيء واهم شيء اللي هي رح خلصها على رواق وانبسط فيها هي salmon and cream cheese. Simple on a normal bagel. New York style. اشتقت لك؟ انا اشتقت لك. كيفك منيح؟ صارت بوسة البركة كل ما اجى على سيدني. خلي لي اياه. وعناهم. That's okay. بعمل لك وحدتين. هات هات واحد مظبوط. هاي ليه؟ هاي ليه؟ هاي ليه؟ يلا. Yes, I coming. اشتقت لك. انا اشتقت لك. شو اخبارك؟ كيف العيلة؟ كلكم منيح؟ كل شيء منيح؟ شو بدك تعمل ان شاء اليوم؟ الله. هلا شو؟ هلا شو؟ اليوم بدنا نعمل لك chorizo hot pot. You're gonna love it. It's absolutely beautiful. Comes in a tomato salsa with some goat's curd on top. Then we're gonna give you John Bshara's Big Bear breakfast for a big bear. And then we're gonna give you the mango delight salad with prawns. But it's got no onion and no garlic. Okay? Especially for you. خليلي قلبك. Thank you, sir. How are you? هون ما بيعملوا قهوة، هون بيعطوا حب، هون ما بيعملوا قهوة أبدا. This place was built out of love, for love. For the love of the four children that died, for the love of God, for the love of his mother, and for the love of the community of Strathfield, and for the love of the Lebanese, because we are proud Australian Lebanese, and we love Australia, and we love our country very much. And we want to give back to this beautiful country, especially Bridget and Craig wanted to give back to this beautiful community that helped them so much. So we are privileged and honoured to do this. And I'm privileged and honoured to be part of it. You're the best. خليلي. أنا اسمي خليل طردة من سبعين، شمال لبنان. صار لي 65 سنة بأستراليا. بكل فخر واعتزاز بنت لساني بحكي لبناني بكل معنى الكلمة، وبخدم للناس وبقرا كثير منيح. أولادي تعلمت يحكوا عربي كمان، لأنه هي شغلة مهمة لبس، لأنه نحن المغتربين نحن مغرومين بلبنان أكثر من لبنان، من لبنان بيحب لبنان، وهذه شغلة كبيرة كثير، وهذا شرف لنا. وأنتوني أنا شرف لعائلتي اللي تعرف عليك، أنت إنسان مميز، أنت عم تفرجينا عن لبنان كله، وين ما رحت نحن عم نتفرج على يوتيوب، عم تعرفنا على لبنان، شو هو لبنان، شو هي فخامة لبنان، شو قداسة لبنان. هذه شغلة مهمة كثير، لازم الشعب اللبناني يعرفوا إنه لبنان أرض مقدسة، ما حدا في هزبة أبدا بكياننا، بدنا نضل لبنانية نكيب بكل العالم. Hello, you know the cafe was Katra for our four children. I want to honour them, Veronique, Anthony, Angelina and Sienna. You know how much Veronique loved people and food, so we continue to bring people into the cafe with love. We have the beautiful wall which is growing with photos of people and their loved ones. You have a Polaroid camera, you bring your photo of your loved one, you get to pin it on the cork wall. And last time we mentioned we were going to have a scholarship, a Veronique Saker scholarship, which we introduced last year. The school interviewed Santa Sabina, her school went and interviewed independently, and they found a beautiful girl called Diana, and she's Veronique's age. She will start at Santa Sabina next year in year 10, and she's come into our cafe a few times even before, and she prayed to Veronique. She told us that she really wanted this opportunity to go to Santa Sabina and have the opportunity to get, you know, a broad range of resources for her education. And we feel blessed that the proceeds from this cafe will pay for the school fees. And you can see, I think God's blessings are flourishing, and we feel very grateful. Crazy thing is, Diana currently goes to Bridget's old school, Bethlehem College, Bethlehem in Ashfield. College, and wants to be a lawyer like Veronique wanted to be a lawyer. So it's crazy. And such a beautiful girl, and we're very, very blessed to be able to help in some way and create a greater good out of what's happened. الناس بتسألني وين أحسن أو وين تنبسط أو وين أفضل محل لك بسيدني بأستراليا. في كتير في كتير في كتير في كتير، بس في واحد له محل بقلبي كتير مهم، هو هذا المحل كات. له محل للقصة تبعه، له محل لأنه في vibe بيظهروا من المحل بشكل مش معقول، في positivity بتطلع من الحيطان، من الأرض، من الناس. الضحكة على وجهي ما بتروح من أول ثانية بفوت لآخر ثانية بفل، ضحكتي بتضل على وجهي، مبسوط مرتاح. الأكل عندهم كتير طيب، القهوة بتعقد. There is something about this place. إذا ما عاد ما جيتوا لهون كتير عم تروحوا على حالكم. هاي ثالث مرة بعملهم زيارة وما رح تكون آخر مرة. بحبهم بحبهم بحبهم، وانتم رح تحبون قد ما أنا حبيتهم وقد ما انت قد ما أنا عم بحس كل ما أوصل لهون. عضلت بس ابتسامة ما بتروح قد ما بكون مبسوط عندهم. so الفكرة انه بوصل لهون وعجقة عجقة عجقة الناس فوق بعضها and I love it. فبصير بدي اجي اكل اكل، وين بقعد؟ ما بقى في ولا طاولة، وين بدي اقعد على رواق؟ وين بدي اخبركم؟ كل مرة بيخترعوا لي شيء جديد، ان كان ساندويتش، ان كان wrap عم تشط رقلتي، ان كان هال pot chorizo eggs little bit of cream. Oh, it feels so good. Oh my god. قديش بحب المحل، قديش بحب الحب اللي عم بيطلع من الارض، قديش بحب ال vibe اللي سبحان الله ما بيتفسر. And then ساعة اللي بتاكله كل لقمة فيها الماما والتيتا والاحساس ما بعرف فسر. بدكم تجوا لهون، شو بدي اقول لكم؟ ما عم بعرف فسر. بدكم تجوا لهون تحسوا معي. You need to come in. شو هو الخيارة من زريعه؟ The Sheffield cucumber. انت زرعون؟ ايه انا ومرتي. From كرم Sheffield. تفضل شوف، غسله وشوف ما تيابه. كسرتها رائعة، هيك نجرب نشوف المي اللي بقلبها. عظيم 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 عظيم. And then طازة لدرجة انه ما بتوقع، رجعنا لزقناها. Wow. Yep. خيارتك روعة. شو عم تاكل؟ بتاكل وحدك وعم تعمل معك؟ هذا اسمه ال Big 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 breakfast. انا بيعطوا لي دب. بسم الله عليك. Mixture. بيض وسالمون وافوكادو ولحمه وخبز. بس مو كل يوم. مش كل يوم. Once a week. Big Bear's breakfast. Protein, fish, avocado, or eggs. عم فكر حاله هو بيتغدى بيتروق وحده. استاذ راح اكل مثلك. قعد هون، قعد هون. اذا قعدت حده بقشطني اياهم. ليك بس يمكن انا اهتموا فيي اكثر منه. اي والله. He's got better bread. ايه لك خبزتي، لك السامن تبعي. Yeah, ما تقبل، you got a better ما one. تقبل. انت شو؟ انت حكيم. ما في منكم. انا just هيك. This is an amazing breakfast. I'm gonna enjoy it. Sandwich my way. رح ناخذ your breakfast، ما هو تسمى على اسمك. Yes, Big Bear. ورح نعمله sandwich style. حط له شقفة لحمة. رح نحط الافوكادو كلها لانه كلها كلها غذاء. اها. معسى شوي. افوكادو. نحن شو بدنا؟ بدنا شوية طراوة وصلصة style. رح نحط الخبزة فيها البيضة، نترك الصفار ينزل منه. رح نحط لها a very nice piece of salmon لانه انا وياك بنحب الاكل كثير. رح نحط لها لحمة فوق شوي ورح نعملها هيك. That's a good design. So هيدا رح نسميه، انت شو اسمه الصحن؟ Big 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 رح نسميه Anthony's BBB. Okay, Anthony's Big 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 Anthony's Big Big breakfast. صحتين. عبالك او مخفف؟ That's beautiful. انا عم جرب خفف وزني. ايه حسيت. صحتين قلبي. It's the sandwich. بألف صحة. مثل ما خبرتكم كله حب، كله محبة، الناس محبين، الأجواء كثير حلوة، الضحكة حلوة، وأكلاتهم أنت روعة. حلو، صحتين قلبك. Welcome. That's a good one. خلي لي شوي. ما بيغير رأيك؟ لا thank you، أنا عم نعمل ريجيم. يا صدقتك. Amazing. It's the prawn. It's the mango delight salad topped with prawns. Okay. Okay. With no onion and no garlic. It's got mango, fresh mango, the best mangoes in the world, Australian mangoes. We've got fresh oranges, chickpeas, pomegranate, a little bit of feta, a little bit of chili, and watercress. With a beautiful homemade dressing, with pomegranate dressing, of course. So Looks homemade. Amazing. Enjoy. خليلي. Hi, my name's Glenda Khoury. I'm from Blauze, Lebanon, and I started singing when I was 10. And yeah, I haven't stopped since. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail, and there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you will call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith would be made stronger in the presence of my Savior. I love it, I love it, I love it. وعم الفل، عبالي بعد اكل اكثر. شفت باستا على الصحون، على الطاولات، شفت حدا عم ياكل ساندويتش. اوف، عبالي عبالي اقعد اكثر اكثر واكثر. I love them and they're amazing. Must try. منه restaurant، منه كافيه. It's much more than that. It's a place of emotions, love. It is phenomenal. ما لحقنا نوصل ابكر على ال festivities، فنحن عملنا ال 1 minute of silence بالسيارة at 11:11 in on the 11th of November، هو ال Remembrance Day. بهالوقت بيكون في festivities عم تصير هون تيتذكروا الحرب العالمية، تنذكروا ما تنعاد ب Martin Square. فرح جرب افرجيكم شو بقي لانه صرت شوي مأخر. Remembrance Day تنتذكر الحرب العالمية الأولى. بلش هذا ال event بال 1919 بكل ال Commonwealth countries وبلدان تانية كمان. ب 11 نوفمبر الساعة 11 و11 دقيقة كلهم صور ناس بتوقف لدقيقة صمت، moment of silence. شفتوا اليوم صبناها على القد، صورت الساعة، عملناها بالسيارة وحدنا، وصلينا وذكرنا كل الحروب، مش بس الحرب العالمية الأولى يلي ان شاء الله ما بينعادوا. بضل العالم بضل عايش in peace and harmony وتوقف كل حروب الدنيا. من هون من بعد ترويقة عظيمة الصبح، wow what a day, what a great morning. من بعد ترويقة عظيمة رح كفي. بتعرفوا شو؟ قبل ما اروح لإيلا ديفيد طلع على بالي بوظة ومنكفي على بونداي. It's not meant to be، ما لازم ناكل سكر اليوم. طلعوا بيفتحوا على الساعة 12. City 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 وتعقد city. عم بتمشى بال city، كريسماس عم بيركب، الزينة عم تركب أكثر وأكثر. ومن هلا تكون فليت ب 26 شهر كنت صورت لكم Christmas decoration in the city of Sydney أكثر وأكثر. I'm loving it. How are you? Good? Nice to see you. مشيت أول مرة على سيدني، بلشت شغل، كنت بشتغل بغير مطعم. I met you there. بعدين my dream just to open something on my own. والحمد لله like we عملنا قد ما بنقدر. It meant to me a lot to be here. So I was waiting here, and after like you know spoke with David and everyone, it happened, and this is something يعني very very valuable اللي تكون هون عندنا اليوم. We started this business. We are three business partners. One of them, he was in food service more than 30 years. You met Chef Sam. He's from Lebanon, born in Lebanon, but been in the country more than 40 years. طول حياته hospitality, providing good food, Lebanese food. That's the most important thing. Why Biblos? لأنه ببونداي ما عندهم شيء authentic Lebanese food. That's why we are here to do something very beautiful, something really authentic, provide them with fresh quality, consistency. And this is part of, you know, the journey in hospitality after being in 56 countries of my life. I came here 24 years of my life doing the same things. This is my small baby. وإن شاء الله بنكبر هذا الشيء وبنخلي كل العالم تعرف شو ال Lebanese food. وانت you are the ambassador. You're like this mean to me a lot to be, you know, just providing all these things about Biblos and showing them the right image about that. Welcome to Biblos, welcome to Bondi, and welcome to Sydney. أنا اسمي روجيه الهاشم، أنا من جبال. ضيعتي كثير بحبها. I've been like more than 7 years I've not been there. إن شاء الله برجع قريبا، بس يعني بتعرف الأوضاع already in Lebanon. اشتقنا كثير نروح على لبنان. This is the oldest city in the world, 7,000 years. فيها كثير you know cultures, a lot of traditions. طريقة الأكل بتختلف من بيبلوس للشمال لغير مناطق. So that's why لحتى التبولة كيف نحن بنعملها، بنعملها بحامض الحصرم. This is different. ما بنحط عليها like lemon salt أو الحامض، كل شيء fresh. ما عندنا بالمطبخ lemon salt. الأكل تبعنا we provide little bit avoid you know garlic and onion, just you know to serve you properly. Plus it's not good to feel the whole day garlicky, you know, the same feeling. وإن شاء الله يعني you will try and you will see. أنا من ميمس حصبية، جنوب لبنان. جيت لهون بال91 على أستراليا. بلشت ب dry cleaner and laundry work. After we moved for المطاعم، بلشت ب George's Barbecue Chicken San Souci. رجعت فتحت كافيه 52A in Beverly Hills, and رجعت فتحت bakery Wollongong. I have a kebab shop in Ewood, and now I have Biblos Lebanese cuisine in Bondi. أنا بلشت إجمالا بالأكل. نحن كنا بلبنان، بجنوب لبنان، كان عندنا مطعم صغير بلشنا فيه، وتعلمنا المصلحة الفلافل وهالشغلات من الوالد والوالدة. وبعد ما جيت على أستراليا وظليت رجعت فت بهذا المجال، فت مع ناس كريك، تعلمت more because in Australia different work in Lebanon. طبعا قوانين وكل شيء مزبوط، فتعلمنا القوانين الاستراليه بالاكل مع ال health وفتنا بهذا المجال. Purple color هو اول عالم اللي extracted the color من ال seashell كانوا ببيبلوس بجبال، اللي هن ال Phoenicians. So that's why we put it in purpose, this part of the identity. So we try a little bit to connect this identity with the food. من بعدها after we connect this, we provide, you know, something delicious and fresh, you know, on the table. So this is the main experience to take everyone to Lebanon, even they are in Sydney. اليوم موافقين، اليوم موافقين موافقين موافقين. كل العالم قالت لي لازم تجي على بونداي، سياحية بامتياز، عشقة، ضجة، open tour bus، ناس تيجي تتسبح هون، سامعين فيها على التلفزيونات بال shows and so on. وفي مطعم لبناني واحد. من الفوتة، من فتحة الباب، ال vibe حلو، الديكور حلو، الاستقبال حلو، ال mood حلو، الشكل الاكل اللي عم بيتحضر حلو، واكيد رح انبسط. جاي جوعان، كثير مبسوط، كثير محمس، مبسوط انه ما اكلت بوظه and ready to rock and roll. اعرفكم على مطعم بس 20 دقيقة تقريبا من ال city. I'm sure it's gonna be memorable. هيدي بحب صورها دايما، بحب صور ويبين انه في محلات، بعد في محلات بتنقع هي حمصاتها وبتعمل هي حمصاتها. في كثير ناس بعدها بتستعمل علب و ساعات بتفوتوا على المطبخ وبتشوفوا حمص، يعني في شيف فهمان. salad، تبولة فتوش، lamb quinoa salad، حلومي salad، cold ميزة، لبنة، حمص، بابا غنوج، حمص افوكاد، chili garlic dip، vegetarian vine leaves، شو عبالي، mix pickles، لوبيا بالزيت، كبة نية، hot ميزة، fried كبة، ladies fingers، حمص لحمة، سمبوسك، بطاطا حارة، قرنبيط، باذنجان مقلي، فلافل، nice، mains، لحمة مشوية، كفتة، شيش طاووق، chicken، lamb، banana prawns، oh that's nice، سمكة حارة، سمكة حارة all the way، مجدرة، وهو مغمور طاجن، mixed plates، لحمة. I like it, I feel it, I feel it, I feel it. سبحان الله. When you feel it, you feel it. خلصت. في vibe. So هذا عرق من لبنان. نحن في عنا كوكتيلات كثير بنعملها من هذا العرق. One of them اليوم حنعمل لك شيء mix Chambord liquor وشوية grenadine بقلبه وشوية mint. We pour them in shot glass، بنحط شوية ثلج عليه و that's it. و always كل العالم تطلب عرق. وفي عنا كمان wine لبناني، it's very famous. A lot of people they like it. It's paired with the food. طعمته كثير طيبة، especially نحن كثير مشهورين بعنا بال Syrah بلبنان، بيجي kick of spiciness at the end, very smooth. وكاسكن. قبل ما نبلش نحكي على الاكل بدي اخبركم عن شو عم شوف. عم شوف شيء جديد، جديد لاستراليا، definitely جديد لكثير محلات بالعالم. خلينا نقولها مثل ما هي، بلبنان انشهرت من ام شريف يلي اخذت الاكل اللبناني لمحل ثاني وعملت له expansion ب franchises باكثر من 7 بلدان لليوم، وهلا راحت على لندن وبرازيل وبدها توسع وين ما كان، وامريكا و and so on. انه واحد يقدر ياخذ صحن حمص ويعمله قطعه فنية، يحط له نعنعات الصغار اللي منقيين تنقية، الزهور اللي منقيين تنقية، الحمص المشغول مزبوط ومعمل له caramélisation على القد، زيت الزيتون بالنص والزينة. بتطلعوا بالصحن بتقولوا ما عبالي اكل منه، ما عبالي اكل منه قد ما حلو، عبالي نصوره again and again and again. وهيدا هو بكل فخر الاكل اللبناني. الاكل اللبناني is shareable table. الاكل اللبناني هو اكل طيب، الاكل اللبناني هو اكل حلو، بس حلو هيك، حلو بكل المكونات تبعه. وهيدا المطعم بعد ما دقت برجع بخبركم قدر ياخذ الاكل اللبناني العادي بمنطقة سياحية يمكن 99% من زبوناتهم مش لبنانية، ويفرجيهم انه this is who we are، هيدا نحن، هيدا جونا، هولي صورنا، هولي الواننا، هيدا هو لبنان. من جبال للعالم. بيعملوا catering كمان، بيعملوا catering in a different way، وين فينا بوشة لقمة ورا الثانية، افوكادو حمص، او طلعوا قديش حلو بلا ما نجلغم مع بعضنا، لقمة لقمة نية خالصة مخلصة. عبالي بلش هون وهون وهون، بس قبل مكتوب انقرا من عنوانه، والله يسترن اذا حمصاتهم مش طيبين. حمص مع شوية زيت بالمعلقة، حمص صغار منه اللبنة والمايونيز، super creamy، super enjoyable، very fresh، light بلا توم. And then comes متبل مبين خشن معمول على الايد. Wow, this is good, really good. ومحمس اني ادوق الكبه. بيجي حدا وبنقول له تاكل معنا كبه نيه، هون فينا نفسر له اياها بغير طريقه. تاكل معنا ترتار لبناني معمول من لحمه مش مطبوخه، مزينة مزبوط. Good job. Wow، بيبيضوا الوجه، بيبيضوا الوجه. Very good job. Amazing. فن فن فن. Please، هذا مش احلى صحن لبنه شايفينه بحياتكم؟ وما بيعملون بس الي هيك، بيعملون الكم هيك، بيعملون لكل حدا بيجي لهون هيك. البندوره، الاحمر، الزهور على الطراف، شوية زعتر، زيت زيتون بالنص. برافو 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 برافو. ما بيعتبروا حالهم fine dining وما بيدعوا يكونوا fine dining. It's a casual Lebanese restaurant serving super amazing food للاجانب، لكل العالم، تيطلعوا ويقولوا عن جد انتم لبنانية، شو حلوين اكلاتكم. سمكة حره، بس عم تتخيل كيف عم تفسرها للناس، عم نقول لهم نحن this is how we eat our fish، هيدي سمكتنا فيها قرشه من فوق كثير حلوة، فيها شوية زبيب، عنا صوص اخذ شغل وحر غير شكل غير شكل غير شكل. واذا بدكم كرمال تنبسطوا وتشبعوا منا فيكم تاكلوا معها رز على الطرف. رح نقول لهم انه نحن بنعصر لها شوية حامض تنعطيها احساس وحنية. Oh my God، شقفة سمكة حرة مع الصوص prepared هلا live مع شوية قلوبات. Oh, this I'm not sharing. Beautiful, beautiful, beautiful. حر حامض، super juicy fish. وصلوا السلطات، تبولة مفروم صغير مزين بطريقة حلوة مع شوية بندورة، فتوش، خبز مقلي من فوق، من جوا كل حبة مقصوصة قد التانية، ألوانه كتير حلوين. And مندوق بقدونس طيب، مش أمريكاني، خفيفة، حموضة طيبة. بيستعمل حامض الحصرم يلي بيقرص بالآخر هيك، very refreshing. فتوش، دبس رمان، شوية sweetness. Very well done. Very well done. لا لا مش معقول. Yes، بدي احكي بعد، بدي احكي بعد، بدي احكي بعد، بدي اخبركم. اشهر صحن لبناني بالعالم اسمه Lebanese mixed plate. تعرفت عليه بكندا، رجعت شفته باوروبا، رجعت كفيت شفته بامريكا، رجعت شفته باستراليا. للاسف بنسميه خبصه فيها لحمه ورز وحمص وباذنجان وكل شيء مع بعضه، بيرجعوا بياخذوا الصوص، بيرجعوا بيحطوا عليه دبس الرمان، بيرجعوا بياخذوا طراطور، بيرجعوا بيحطوا عليه طراطور. مش عم بجمع من الكل، في ناس بتعمله احسن، بس إيش ما بيشبهنا ابدا. هو للناس تشبع، والجواب اللي سمعته عده مرات انه طب ما الناس بتاكل هيك. And then comes someone بطعمه مثل ما لازم ناكل، بيعطي قيمة للحمه، بيعطي قيمة للزينة، بيعطي قيمة للحمص ولا المتبل ولا التبوله، بيعطي قيمة لكل شغله موجودة. وبتطلعوا بالصحن بتقولوا بيشبهنا، بيشبه ثقافتنا، بيشبه تاريخنا، بيشبه نحن مين. وساعة اللي بناكل اللحمة الطرية اللي marinated for hours and hours and hours، شاورما صغيرة مثل ما بتعملها أمي بالبيت أو اليوم مرتي بالبيت، صغيرة مثل الستروغانوف. Super tender, super soft, beautifully marinated. والله الشباب are too good to be true. Really too good to be true. I'm impressed. Unexpected. جاي جوعان بدي اكل شوية حمص مع سمبوسك وفل. 2 thumbs up، 100 review على Google Maps، اغلبيتهم 5.0 deserved. يا ريت في 5 مع plus 2. اخر شيء كنت شبعت واكلنا وخلص، بس توحمت، شفت على المنيو مدردره ما قدرت. رح اكلها مثل ما بناكلها نحن بالبيت. باخذ دايما كاسه، باخذ مدردره وبحطها بالكعب. طيب كتير مهم كتير، شكلها حلو، بس بدها هيك شوية خلينا نقول juiciness. فتركت التبولة من قبل شوي وعليها رح احط شوية تبولة. بستفيد من المي تبع التبولة، من الحصرم تبع التبولة، من ال freshness والسقعة تبع التبولة. شو صار عنا؟ صار عندي hot and cold combined. وبكل معلقة رح يكون عندكم نص نص بقلب التم بعقده. جربوها. حموضة من هون، البهارات من هون، سخن من هون، مسقع من هون. وإذا بدكم شوية لبن على الطرف، بدكم تسموها خبصة، انتم حرين. Once you try it, addiction. Emotional love, food of love. Guys, coming to congratulate you on amazing food. No worries, thank you. Amazing presentation. Look, الله يقويك، الله يقويك، الله يقويك. نورت حبيب قلبي. Great job, chef. Great presentation, great taste, great flavors. رجعتنا على لبنان، فيها نفس، فيها احساس، فيها حياة. يا هلا. والشباب اللي معك اللي مش من لبنان قدرتوا تعلمون يحكوا ذات اللغة. بالضبط. الله يقويك. الله يحفظك. الله يوفقكم. صار لهم بس 18 جمعة فاتحين، وان شاء الله بيصيروا 18 سنة ومن فرع يصيروا أكثر. Thank you. ترفعوا اسم لبنان. Thank you, thank you, thank you. Good job. Good food, very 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 good food. من هون رح نتمشى down to the beach تنشوف Bondi Beach. هلا شنطة ودرون مع ديفيد، ديفيد وين ما بعرف بيلحقنا، I don't know. مهم رح فرجيكم الاجواء الحلوة والناس اللي كلها شالحة واجواء بحر وشمس وشوب ورطوبة. Welcome to Bondi Beach. love it, I love it, I love it. نحن لنا ال Bondi Beach هو ال هو هو national لنا National Geography، Discovery Channel، كل ال events اللي بنسمعهم هون وهون وبنشوفهم، بس and then توصلوا لهون نهار سبت تشوفوا كمية العالم. Oh my God، عالم، ناس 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 فوق بعضها، مبسوطة، عم تسمع موسيقى، عم تتسبح، عم تعمل surfing. It's all over. So enjoy the ride, enjoy the vibes. انا I'm enjoying an ice cream I skipped بال city، ما قدرت اكل بوظه. وهات تندوق، رح يساعدني جورج، هات تندوق gelato Messina, one of my favorite, a real Italian, nicely mixed, enjoyably creamy, honeycomb, beautiful. تعالوا تصبحوا، متعوا نظركم. Beautiful. من بين لميل ما بعرف كم كيلومتر سكرت كل ال rings تبع ال activity تبع ساعتي و enjoyed the ride. وهلا رح نرجع ناخذ طريق الزفت ونتمشى طلوع ونشوف المحلات، ويمكن نلاقي محل تاني بوظة. It looks like ice cream on another level. And it definitely is. Flavors غريبين عجيبين، موز وسكر، ricotta from the Mediterranean, caramel. This is gelato ice cream on another level. Gourmet, creamy, دسمة, the real deal. وهيدي one flavor, very generous. أول مرة بسمع فيه، اسمه مابو. ساعات بيقولوا blended، يعني منا طالعه من الفريزر، blended مع bananas، apple juice، strawberries، وبيطلع معكم really creamy acai، وهذا المطلوب. ما في يطلع دغري من الفريزر يحطوا لكم اياهم بقلب ال cup. And this one is so good. Blended، ال fruits بفوتوا بقلبهم، كثير تمغط شوي. Very nice crunch. برافو. Feel fresh, taste fresh. هون عندنا chocolate nibs، شوية peanut butter كمان blended، موزة من هون بنعطيها. Peanut butter سخن كمان. Beautiful. Gourmet acai بكباية، تاخذوا وقتكم تاكلوها على رواق. In a nice coffee shop قبل ما نفل. Craving. جوعنا شوي. This is good. Acai of the day. اسايي غير شكل، ومن بعدها وصلنا على Double Bay، اخذنا Uber. Double Bay بتتذكروا هالمنطقة الحلوة كثير تمشينا فيها، ووقتها تعرفنا على روز وهديتني هديه لمرتي، كانت عم تنقل محل من محل لمحل. اوه nice collections. كانت عم تنقل من محل لمحل، فقلنا اليوم نجي نعمل لها surprise بمحلها الجديد. ايش ليكو هيدا، that's cool. ترارارا. محل كتير حلو، بس روز ما عم تقبل تصور معي. فرح خبركم عن المحل، لكم انه كتير حلو، كتير كبير، وعنده كتير ماركات حلوة، وبنصحكم تجوا لهون. هالقد بعرف خبركم. بحب اجي لعندها، بنقعد بندردش، بنضحك، بنتسلى. قصتها كتير حلوة، وكيف وصلت على استراليا من كتير زمان، صاروا المحل اكثر من 25 سنة، والمنطقة كلها سوا هون بتعرفها. فتحوا بس من جمعتين، تخيلوا. نحن ساعة كنا هون من 6 اشهر تقريبا كانت عم تنقل محل لمحل، وهلا بس من جمعتين فتحت. القدر بدنا نرجع نلتقى. رح نتمشى بالمنطقة فرجيكم اياها، الاجواء كتير حلوة هون، كتير كتير حلوة، luxurious, very high end, feels like Beverly Hills. يلا let's do a tour. Nice walk من محل لمحل لمحل. عنا ساعة بعد بدنا هيك نقضيها يمين شمال. وصلنا على Woollahra، وهون في محلات حلوة. يا الطقس اليوم، الهوايات، الخضار، ناس عايشة Christmas more and more، أضوية من هون من هون. شو بدنا نكتشف محل بهالمنطقة؟ It's the place, the butcher, the لحام، قصة تانية. عم تفوتوا على محل كأنكم فايتين على Louis Vuitton، high end، ريحة ما في، موسيقى بتعقد، space مفتوح، ما في لحمة مجرغة وين ما كان ومقسمة على اوض، dry aging، huge room، لحام على الخشبة ورا الازاز، البراد super nice display، وعندهم items من هون ومن هون. شو هالمحل؟ One of a kind butchery اسمه Victor Churchill. كثير ناس حكيتنا عنه. I'm very happy to have discovered it. Wow، شو واحد بيتعلم جوا. ما بحكي عربي كثير منيح، بس I can speak in English and Arabic. Okay. I'm Lebanese. My grandfather came here, I think about 98 years ago. My father was born here in Australia. My mother was born in Lebanon. He went back to Lebanon and he was born in Lebanon. And I've been in hospitality since I was about 22, and I'm 55 now. My first nightclub was a place called Biblos. I've had a place called Biblos, a place called Envy. I've had the club in King's Cross. I've had about, I think I've had about up to about 10 nightclubs. At the moment, I'm involved in three. I've got this place, Bedouin. I've got Flamingo, and I've also got Sussudio in King's Cross. Yeah. We weren't actually looking to do a restaurant, but it had a late license here because I'm actually only, I run nightclubs, I don't run the restaurants, I run nightclubs, bars, and had a late license. And we were wondering what type of food we were going to do. And I said, Lebanese, that's the only food I really know, and that's the really only food I enjoy. And I've always wanted a place, I've always wanted to have my mother's food. So I wanted to feel like I'm having my mother's food every day. So I said, let's do a Lebanese restaurant. And I got a couple of the old women in here. I even got my mother in here, and she went through all the recipes. And it's the closest to what you would be eating at your mother's home, at my mother's home anyway. Well, I'm Lebanese. That's my identity. I've always been Lebanese. I go to Lebanon every year. I love Lebanon, I love Lebanese people, I love my culture. So I will always be Lebanese of origin. I'm Australian, but Lebanese of origin. رائع المحل، فعلا رائع المحل. ديسكو فوق او night club فوق، restaurant تحت، موسيقى كثير حلوه، ديكور كثير حلو، definitely نفس لبناني ومطعم لبناني، بس فيه هيك اجواء سهر، الوان حلوه كثير، الديكور كثير حلو، اسمه حلو، Bedouin او شو العربي؟ نسيت. Anyway، انا طالع على المطبخ نتعرف على الشيف. انا ادوار. علمة مني صغرتها هون كل عمري. So استرالي إدوارد. And أنا وإيريك بلشنا هون من 5 سنين مع بعضنا. So done Italian cooking، هلا عم نعمل Lebanese cooking مثل أمي كنت تعملنا. What we're using, we're sort of like adapted a few things. Like Brussels sprouts isn't normally Lebanese, but what we did was we found with دبس الرمان, tossed it in together. Brussels sprouts used to be the ugliest of vegetables. Deep fry it quickly, toss it with pomegranate molasses, top it with shanklish as it melts through while it's hot. And it just makes a beautiful dish. When you taste it, you're gonna realize the taste. Then we done things like عم نعمل هلا عم يعمل لك halloumi over there. Now we changed it a bit. We grilled it, put a bit of za'atar on there, a little bit of manuka honey to just bring out the flavors, and it's just recreated a dish. So, but everything we do is still very traditional. The hummus, we try to do it as traditional as what we did. The tabbouleh without burghul, because everyone's gluten free. That's that, Katie. There it is. Halloumi with za'atar and manuka honey. امي وبيي اجوا بس انا كنت صغير. امي اجت، بيي اجى قبلنا، وامي لحقته about 6 months later, 5 kids under the age of 5. I was the oldest. I was 4 and a half. 4 kids, sorry. And that's it. We came here and all of a sudden I always thought, all right, Paul, I will, buddy. Always thought, like all of Lebanese, that one day we'll go back. But no, صرنا سوريين وخلص. قصتي أنا كنت مهندس بشتغل هيك. Fell into food, realized I had a gift for it. عملنا, I bought a bar because it was fun, I thought. And then we thought we'll cook and done Italian cooking and now Lebanese thing, and I think you're gonna really love it. أمي وبيي يساوون هون and they love Australia, and أمي هسه بتطبخ. The best thing I look forward to هلا إذا بروح لعندهم is, you know, فاصوليا ورز، كوسة، محشي كوسة, you know, things we don't do here. Like sometimes محشي كوسة, we do cabbage roll. We just reinterpret things, but they still do that. They still ناكل هلا everything فرز، بازيلا, that's the things you look at. Barbecue بيني فيني أكله every day, but and I hate that they know that tradition gets passed on، لأنه هلا نا كثير منهم يسوون عايشين، you know, and my sisters ما بيعملوا مثل امي تعمل، بس كبي نية، things like that, but yeah, now the tradition still, we're sort of like in that transition. استرالية صاروا, yeah, but still لبناني behind them. هلا now Lebanese food صار international. هلا تبولي منو ما حدا بيعرفها as تبولي عربي. It's an international salad, you know, and the same with hummus. Everyone claims hummus, so we've just become international people. يلا we're back and chef، شو هال legend، شو هالزلمه، شو هالزلمه، عم بيحكي بشغف، عم بيحكي بحب. قلت له مخبط بثيابك انت، I was not expecting يخبرنا عن قصه ويرجعنا على الشمال ويطلعنا على الجبل ويخبرنا عن امه، عن رز على الدجاج، عن البازلا ورز and so on. وانا اكيد رح ناكل اكل طيب. المحل رائع، في له قصه. تعبوا الطاولات كلهم سوا السبت بالليل، ولا طاوله لبنانيه. عم نفرجي كل العالم والاجانب our culture, our traditions، التبول، الحمص وغيره، ومعمولين بطريقه ما يكونوا تقال على المعده. Can't wait to come in، ارجع فوت لجوا، ارجع اقعد، ارجع اكل. Wow, unexpected, really unexpected. قعدة حلوة، فوطة، الصحون المرتبين، حمص مع لحمة تنبلش، حمص super creamy بلا توم، شوية صنوبر، شكله بشهي. رح بلش من هون تنشوف مكتوب يقرب من عنوانه. اوف شو هالحمص، اوف شو هالحموضة الحلوة، اوف شو هالحامض الحلو. بعد في اشياء. اوف شو حلوة الحموضة. شيخ المحشي. Okay okay، حمص top check. اوف the best. بعدها الطعمة بتمي، بعدها تحت لسان، فوق لسان، تحت سقف الحلق. And then تبولة، تبولة بلا برغل، تبولة بلا بصل، تبولة لمعتها واضحة، فيها زيت زيتون كتير. Fresh tomatoes, fresh everything. Brussels sprouts ما كتير على الموضة، بس ساعات بتحطوا لها دبس رمان. Oh my God، دقيقة صمت، وقفة عز. Sweetness، الحلاوة اللي بتجي من دبس الرمان رائعة، الحموضة القوية اللي بترجع بتحرق لسان رائعة، وقرشة الجوزة من فوق. بدي افرجيكم الحلوم. بتعرفوا it's not just any other restaurant, it's not any nightclub serving food. It's good, very good food. زعتر وعسل، لحمة بتحكي عن حالها، لحمة ribeye معمولة مع زعتر and حمص on the side. Wow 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 wow. والله جيت لهون عن جد اجى لقدام اجى لورا، خايفان وعتلان هم، عم بقول انه night club شو بده يعطي، and then طلع لا مطعم، مطعم بعد الناس عم تجي، بعد الناس عم تجي، night club جوا بعدين من بعد الساعة 10. Meanwhile بتاكلوا صحون مرتبين، شو هالشيف العظيم، شو هالزلمه، شو هالقصة اللي عنده اياها، مهندس نقل صار شيف. Oh my God. Two thumbs up. دايما بذكرني كثير بستي. One of my favorite dishes. رح اكله مع رز مفلفل، شفتوا؟ رز لبناني مفلفل، شعيريه قصيرة مش ملزق على بعضه، لمعته حلوة، مع لحمه مفرومه، باذنجان وبندوره. لو ستي بعد عايشة الله يرحمها كنت تلفنت لها وقلت لها يا تيتا في حدا باستراليا عم بيعمل زيت الطعم اللي انت كنت تطعميني اياها بالبيت. Yes، ما عم بقدر وقف، مصر مصر فرجيكم الرزات، مصر فرجيكم الرزات. لهلا اهم رزات اكلتهم باستراليا. وهيدي هيدي الطنجره مثل ما بنعملها بالبيت، يعني الباذنجان مزبوط واللحمة مزبوطه وطبختها مزبوطه وعم بتفك بالمعلقه بلا no effort needed، والرز مع جنب. لا اكل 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 التيتا. تنفرجي كل الناس هون انه ما بناكل بس حمص بلبنان، انه بناكل اكل غني طيب اخذ شغل. ايش والله they made my day. What a day. شو هالنهار العظيم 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 العظيم. بلش بترويقه مثل ما معود عليها. Hello happy birthday. Okay، بلش بنهار بعقد بكاتر اللي تعودت عليه، باكله طيب، انا بسميه emotional food, the place of happiness, of love, of emotions. And then كفينا على بيبلوس. شو هالاكل، شو هالترتيب، شو هالتهذيب، شو هالصحون، شو هال art pieces، وطعمتهم كثير طيبة. And then كفينا على بونداي، برمنا اكلنا بوزه طيبة ورجعنا لهون عند بدوين. شو هالمحل، شو هالشيخ المحشي، شو هالحمص مع لحمه، بقول لك شو هالزعتر المحطوط هون وهون، شو هالزيت الزيتون العظيم من الكورة. What a beautiful day. يمكن من اعظم الايام اللي برمتهم لهلا باستراليا من وقت ما بلشت بالسفره لهلا، يلي كلهم good experiences من الاول للاخر، ومش بس good food, very high end recommended super good food. What a great day. بعقد. وبنرجع فينا نعمل اكل طيب، فينا نفرجي العالم اكلنا المزبوط، لازم نفرجي الدنيا نحن مين، لازم نعطي احلى صوره لإلنا ومش الاكل المخبص فوق بعضه. واللي تعلمته كمان، فيك تكون second generation لبناني، خلقان هون وبسألك ليش انت لبناني؟ بتنفر وبتقلي اكيد انا لبناني، لانه رغم كل شيء ما بنسى اصلي.